السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في قناة كيوب تعليم تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا الدرس ديال لو بريزون دي فيرب être, avoir et des verbes du premier groupe. غادي نوريكم واحد الطريقه بسيطه بالنسبه للتلامذ اللي كيتلفوا في لا كونجوغيزون ديال لو فيرب être ou avoir، يعني كيبغي يقول جي ولا جو سوي ما كيعرفش امتى كتقال هادي ولا امتى كتقال الاخرى. سي بون. من بعد غادي ندوزو لا كونجوغيزون ديال لي فيرب دو بروميير جروب، حتى هي غنوريكم واحد لاستيوس ساهله باش ما تغلطوش فيها. Alors avant de commencer غادي نشوفوا les pronoms personnels. Alors قبل نبداو غادي نبداو les pronoms personnels اشنو المعنى ديالهم. Alors je, tu, il, elle, nous, vous, il ou bien elle avec s كلكم كتكونوا حافظينهم، مي parfois الاغلبيه ديال التلامذ فاش كتسولوا مثلا شنو هي نو ولا شنو هي il avec s تيكون ما عارفهاش. Alors on commence par je هي انا. اوتوماتيكمون فاش كتقول جو هذاك يعني بلي غادي تهضر على راسك. سي بون. جو كتعني انا. tu هي انت ولا انتي، يقدر يكون سوا مذكر سوا مؤنث على حسب الانسان اللي كتخاطبو كيفاش داير. il sans اس، il ما فيهاش اس يعني فيها غير واحد هي هو. من بعد عندي ال هي في الغائب. نو كتعني ليا نحن انا والجماعه، انا وشي واحد وناس اخرين. فو هي انتم يعني انت ومعك ناس اخرين. il avec s و elle avec s، هادي وهادي هي الجمع ديال هادي وهادي. alors il avec s كنعني بها هم، و il و elle avec s هي هن، هادي خاصه بالمؤنث وهادي خاصه بالمذكر. سي بون. alors بالنسبه لا كونجوغيزون ديال لو فيرب avoir كلكم حافظينها، كلكم عارفين بلي avoir كنقول فيه جي، tu as، il a، elle a، nous avons، vous avez، ils ont، elles ont. alors هنا الطريقه باش ما غاديش تلفوا غادي تعقلوا على لو فيرب avoir كيبدا ليا ب a. سي بون. عندي avoir a. alors كتلاحظوا بلي في الصرف والتحويل ديالو في لا كونجوغيزون ديالو كاع لي برونون من غير il و elle كيبداو ليا ب a. alors j'ai كتبدا ليا ب a، tu as as، il a، elle a، nous avons avant كتبدا ليا عاوتاني ب a، vous avez كتبدا ليا ب a. l'exception يعني حاله خاصه كاينه غير في il هي اللي فيها او ان او ان تي و او ان تي كتبدا ليا ب او. سي بون. الوغ هنا اون فوا يطلب منكم الاستاذ انكم تصرفوا لو فيرب افواغ غادي تعرفوا بلي كاع لي برونون غادي تحطوا فيهم ا، كتحطوا او اوتوماتيكمون كتكملوا. بالنسبه لو فيرب être فوالا je suis، tu es، il est، elle est، nous sommes، vous êtes، ils sont، elles sont. لو فيرب être هنا عندي فيه في tu و في il و elle و في vous كيبدا ليا ب او. être انا عندي او، وهنا عاوتاني عندي او، هنا عندي او، وهنا عندي او. لي زوطخ عندي فيهم اس. جو سوي، tu es. الوغ اوتوماتيكمون الا عقلتو على افواغ كيكون فيه ا، الوغ هنا لو فيرب اتر راه تكونوا حافظينو. سي بون. الوغ هذه هي الطريقه اللي اغلبيه كيمشي بها باش ما كيتلفش ما بين لو فيرب اتر و لو فيرب افواغ. دابا غادي ندوزو واحد البتيت ريفيزيون ديال شنو هو لو بريزون، شنو هو لو فيتور وشنو هو الباسي. الوغ البريزون الدرس اللي عندكم دابا هو لو بريزون ديال لو فيرب اتر و افواغ. الوغ البريزون هو الحاضر فاش كتهضر على شي حاجه دابا. لو بريزون هو الحاضر، شي اون اكسيون ولا واحد الفعل اللي كديرو دابا. بالنسبه للفيتور شي حاجه اللي كطرا في المستقبل. الفيتور هو المستقبل يعني غدا بعدو اكسيتيرا. وعندي لو باسي هو الماضي يعني شي حاجه دازت في لو باسي. Alors, on passe d'abord la conjugaison des verbes du premier groupe. Alors, les verbes du premier groupe هما كاع الافعال اللي كيساليو ليا ب er. يعني اي فعل شفتوه كيسالي ب er c'est un verbe du premier groupe à l'exception من غير الفعل aller. alors aller بوحدو، aller هو الفعل الوحيد اللي كيسالي ليا ب er وكيتعتبر un verbe du troisième groupe. مفاهمين؟ الوغ لي جروب اللي عندنا عندي ثلاثه ديال لي جروب. كاين بروميير جروب كيسالي ليا ب ار، كاين دوزيام جروب كيسالي ليا ب اي ار، وكاين تروازيام جروب كيكون فيه الفيرب
لي فيرب اللي كيساليو ليا سوا ب اي ار سوا ب ار او سوا بوار. الوغ تما كاينين دي فيرب بزاف اللي غنشوفو اليوم هما لي فيرب دو بروميي جروب. سي بون. الوغ لي فيرب دو بروميي جروب هما اللي كيساليو ليا ب او ار، بحال عندكم بارلي ريغاردي باش كيسالي ليا ب او ار. aider c'est la même chose كيسالي ليا ب او ار. préparer كيسالي ليا ب او ار. الوغ هادو ce sont des verbes du premier groupe: acheter, aimer, présenter. الوغ الطريقه فاش كتبغيو تصرفوا فعل دو بروميي جروب في البريزون شنو كنديروا؟ كيخصني نكون عارفه لي تيرمينيزون ديال لو بريزون اشنو هما. الوغ لي تيرمينيزون ديال البريزون جو كندير فيها او، و tu كندير فيها او اس، il و elle كندير فيهم او، nous كندير فيها او ان اس، vous كندير فيها او زد، و il و elle كندير فيها او ان تي. ها هما او او اس او او ان اس او زد او ان تي. الوغ الطريقه هي كالتالي. اشنو كندير؟ كناخذ الفعل اللي عطاوني بحال دابا هنا انا خديت باغ اكزومبل لو فيرب بارلي. لو فيرب بارلي هو كيسالي ليا ب او ار. اوكي، كنحيد كنضرب على هذيك او ار وكندير لي تيرمينيزون. اشنو قلنا كو جو كندير فيها او. الوغ هنا غادي ندير او. tu كندير فيها او اس. سي بون. il و elle كندير فيهم او. nous كندير فيها او ان اس. vous كندير فيها او زد، و il و elle كندير فيها او ان تي. وغنعاودو نفس العمليه بالنسبه لو فيرب بريزونتي. لو فيرب بريزونتي اشنو كندير؟ كنحيد او ار وكندير لي تيرمينيزون. الوغ جو كندير فيها او، tu كندير فيها او اس، il و elle كندير فيهم او، nous كندير فيهم او ان اس، vous كندير فيها او زد، و il و elle كندير فيها او ان تي. سي بون. الوغ ماشي كاع الافعال دو بروميي جروب كنطبق عليهم هاد القاعده، مي الاغلبيه كاينين دي كا اكسبسيونيل اللي كندير دوبل كونسون وهذا غنخليهم ابار. مي القاعده العامه ديال لا كونجوغيزون ديال لي فيرب دو بروميي جروب كتكون بحال هكا. كنحيد او ار، او ار ديال الفعل كنحيدها، ومن بعد كنحط لي تيرمينيزون او او اس او او ان اس او زد و او ان تي. فوالا كوم سا غادي نكونو وصلنا لا فان ديال لا فيديو. جيسبر تكونوا استفدتوا.